يا شباب. احمد، احمد، لا لا، احمد على السما. النبي موسى. وبقول لك احنا معانا اذن من وزارة اللي هي السياحة. فيا وزارة السياحة يعني بتوقع الارمة هاي واضحة يا وزارة الصحة. النبي موسى مسجد ومقام، يا نبي يا وزارة الصحة، عنو اساس انتم بتعطوا اذن لهدول الناس يسووا حفلة؟ طبعا ويسكي، خمر، بنات عريانات. يا وزارة السياحة، انت ديسكو هون. طلع الحشيش، الاكياس، الغرف. يعني انا مش عارف شو بدنا نعلق على هيك موضوع. بقول لك معانا اذن من وزارة السياحة، فوين الاذن هذا اللي بتعطونا اياه يا وزارة السياحة انتم؟ هاي الفيديو هذا لازم ينزل على الفيسبوك، وبدنا نشوف وزارة السياحة تاعتنا هاي لمصلحة مين انخلقت. وبقول لك معنا اذن من الحارس كمان. بقول لك ديسكو، ديسكو، ديسكو في مقام ومسجد النبي موسى. طبعا هذا الحكي بعد ما احنا امرناهم انه يفضوا الاحتفال تاعهم. لا اله الا الله.